بيتم استخدام الرؤية المحيطية أكتر من الرؤية المركزية للحصول على خلاصة ما تراه. عندنا نوعين من الرؤية، رؤية محيطية ورؤية مركزية. المركزية هي رؤية الشيء بشكل مباشر والنظر إلى تفاصيله، والمحيطية بتشمل باقي النظر. علشان ما أطولش عليك، بص للصورة دي كده. الدائرة الحمراء اللي في النص بتمثل نطاق الرؤية المركزية، وكل ما نبعد عنها أكتر بنروح للرؤية المحيطية. أظن دلوقتي فهمت اللي أنا بتكلم عنه بالظبط. في بحث من جامعة ولاية كانساس الأمريكية اتضح إن الرؤية المحيطية أهم بكتير من اللي الناس شايفاه. اتعرض فيها على المشاركين في البحث صورة بشكلين مختلفين. الشكل الأول تم حجب الجزء المركزي من الصورة، وفي الصورة الثانية تم حجب الجزء المحيطي من الصورة. ولقوا إن أكثر المشاركين بيقدروا يتعرفوا على الصورة من المنظور المحيطي، وده بيبين لنا حاجة مهمة جدا، إن الرؤية المحيطية بتدخل لعقلك تفاصيل أكتر، بحيث إنك تجمع صورة شاملة عن اللي أنت شايفه قدامك. اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس. أنا محمد شكر من فريق سسبنس للتسويق.